ربما الآن هو يختار زيه الرسمي أو بزته العسكرية لتتدلى منها أوسمة النصر. هكذا تصف الاستخبارات الأمريكية والغربية المشهد عندما سيعلن رئيس روسيا فلاديمير بوتين النصر على أوكرانيا. فهو يوم ما بات ببعيد حتى بحسب تصريحات ساسة أوكرانيا، بينما يبدو التأكيد الروسي بقرب النهاية ليس كلاما بل أفعالا، مع التغير الدراماتيكي بأهداف الحرب المعلنة وانهيارها من مطلب السيطرة على كييف وإسقاط نظام فولوديمير زيلينسكي وتعيين نظام حليف لموسكو يأتمر بأمر بوتين، إلى الاكتفاء بإعلان أوكرانيا دولة محايدة لا يمكن أن تنضم للناتو. إلا أن واشنطن وبعض حلفائها لم يكتفوا بقراءة المؤشرات، بل أطلعتهم أجهزة استخباراتهم على تاريخ محدد لنهاية الحرب. متى هذا التاريخ؟ وكيف عرفت أمريكا به؟ تحديد تاريخ نهاية الحرب التي أقض بها بوتين مضجع السلم في أوروبا لم يبدأ عند أوليكسي أريستوفيتش مستشار الرئيس الأوكراني، الذي قال في مقابلة تلفزيونية إن الحرب الروسية على أوكرانيا يمكن أن تنتهي في غضون ما بين أسبوعين و3 أسابيع، ولا عند الأمين العام لحلف الناتو يانس ستولتنبرغ الذي خرج فجأة ليقول لبوتين: حسناً، يجب أن تنتهي هذه الحرب، لقد آن الأوان. بل إن القصة بدأت بشقها المثير عند تقارير استخباراتية أمريكية وغربية نشرتها وسائل أعلام وصلت حد تحديد تاريخ يوم محدد لنهاية الحرب الروسية الأوكرانية التي دخلت شهرها الثاني. فبحسب شبكة CNN نقلاً عن مسؤولين بجهاز المخابرات الأمريكي CIA، يبدو أن بوتين يستعد لإعلان الانتصار في حربه على أوكرانيا، وقد اختار بالفعل تاريخاً رمزياً لهذه المناسبة، هو 9 مايو 2022، وهو اليوم السنوي الذي تحتفل فيه روسيا بعروض عسكرية بذكرى انتصار الاتحاد السوفيتي على النازيين في العام 1945. كما أن الجيش الأوكراني يبحث منذ أسبوع مع الأمريكيين فرضية أن يكون بوتين يهدف في هذا التاريخ لإنهاء الحرب، خاصة وأن كييف لم تعد ضمن نطاق اهتمام القوات الروسية التي تركز على بسط نفوذها على شرق وجنوب أوكرانيا، ما يمكن بوتين من إعلان النصر من دون أن يضطر لاحتلال العاصمة، ما يؤمن له خروجاً ببعض ماء الوجه من الصراع مع أوكرانيا بعد نحو 1.5 شهر من غزو يبدو أنه سينتهي باتفاق بين موسكو وكييف يوقعه بوتين وزيلينسكي على الأرجح في تركيا، حيث ما زالت تتفاوض الوفود. مؤشرات موسكو. عندما دمر فلاديمير بوتين السلام في أوروبا ببدء حرب على دولة جارة سكانها 44 مليون نسمة، كانت أسبابه المعلنة أن أوكرانيا ستجلب الخطر الأمريكي والغربي لحدود روسيا عبر محاولتها الانضمام لحلف شمال الأطلسي. فوضع بوتين في بنك أهدافه نزع سلاح أوكرانيا وإسقاط كييف وحكومتها التي شبهها بالنازية، وإعادة أوكرانيا إلى حظيرة روسيا دولة بلا حول ولا قوة يجلس على رأس السلطة فيها حليف لبوتين لا يؤرق حدوده. لكن بعد أسابيع من القصف وآلاف القتلى ونزوح ملايين اللاجئين، يبدو أن الأهداف التي حددها الرئيس الروسي في بداية الغزو تم تقليصها أثناء الحرب التي افترض أنها ستنتهي بانتصار سريع، حيث لم تعد روسيا تسعى للإطاحة بالحكومة الأوكرانية وتهدف بدلاً من ذلك إلى أن تصبح أوكرانيا محايدة، ما يعني تأجيل حلم بوتين للملمة شتات الاتحاد السوفيتي البائد عبر إعادة أوكرانيا إلى بيت الطاعة الشيوعي، بعد أن اتجهت منذ استقلالها مطلع التسعينيات تدريجياً نحو الغرب وسعت للانضمام إلى الاتحاد الأوروبي وحلف شمال الأطلسي الناتو. إلا أن بوتين قد يكتفي بعد أن يمضي أكثر من 2 شهر على غزوه لأوكرانيا بوقف إطلاق النار بشروط أقل من تلك التي بدأ الحرب بها، لكن أهمها أن تبتعد أوكرانيا عن أي اتفاق للانضمام إلى الناتو.
فيما يزال الوضع المستقبلي لشبه جزيرة القرم والدويلات المدعومة من روسيا في لوهانسك ودونيتسك بعيداً عن الحل، لكنهما قد لا يفسدان الاتفاق ورغبة بوتين بإعلان الانتصار شهر مايو المقبل، بغض النظر عمن كان المنتصر حقاً ومن كان الخاسر، في ظل حقائق أن روسيا باتت دولة منبوذة بالنسبة للغرب وتحت عقوبات كفيلة بخنق اقتصادها وشل التنمية فيها، إضافة إلى مطالب صادرة عن سيد البيت الأبيض جو بايدن بتصنيف بوتين ومعاملته كمجرم حرب، خاصة بعد اتهام الجيش الروسي بارتكاب مجازر في مدينة بوتشا. وأنت برأيك، هل سيعلن بوتين انتصارا زائفا بعد أن غرق بوحل أوكرانيا، أم أنه لن يوقف هذه الحرب حتى يكون منتصرا حقا فيها؟